أهلا وسهلا بيكم في بيتكم التاني المتواضع هنا في قناتكم فود على حسب المود. أتمنى لكم السعادة في كل أوقاتكم بإذن الله، ووقت ممتع إن شاء الله وإفادة بإذن الله. النهاردة هنتعرف على أسرار نجاح الكيك. كلنا بنعمل الكيك وساعات بتطلع هابطة مننا، مرة معجنة، القلب ني، بتبقى مرتفعة جوه في الفرن، وفجأة أول ما تطلعيها تلاقيها هبطت. كل التكات بتاعة الكيك النهاردة هنتعرف عليها، ازاي تطلع معاكي الكيكة ناجحة وفي نفس الوقت هشة وقطنة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ما بتهبطش معاكي، مش بتفرول. كل أسرار الكيك هنتعرف عليها النهاردة في الفيديو بتاعنا، وأتمنى منكم طبعا الدعم والاشتراك في القناة عشان عيلتنا تكبر، ومش هتكبر غير بيكم طبعا وبدعمكم للقناة، وإن شاء الله بإذن الله نعرف كل حاجة عن نجاح الكيك. أول حاجة معانا هنا إن كل مكونات الكيك لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة، ايا يكن بقى هنعمل كيك كبير كيك صغير حتى لو كب كيك، اهم حاجة تكون كل المكونات بدرجة حرارة الغرفة، من البيض، الزبدة، اللبن، كل حاجة بدرجة حرارة الغرفة وواخدة وقت طويل قوي. معايا هنا كوب حليب، كوب سكر، ومعايا نص كوباية زبدة على زيت. طب ليه زبدة على زيت؟ اول حاجة الزبدة بتدي طراوة، والزيت بيدي القرمشة من بره. ومعايا 4 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، بيض كبير. الدقيق اللي معايا هنا 3 كوبايات، 3 كوبايات دقيق منخولين كويس جدا جدا جدا، متعدد الاستخدامات. الكوباية اللي انا عايرت بيها السكر واللبن هي اللي عايرت بيها الدقيق. وطبعا معانا فانيليا، واهم حاجة اني انا ما خلطتش الباودر والملح واي مواد جافة على بعضها، لا، دي كمان من الحاجات المهمة. هنا كمان معايا 3 معالق نشا. مهم جدا النشا في الوصفة. ليه؟ النشا بيدي الكيكة القوام الأسفنجي الهش، وكمان بتعمل مثبت للقوام بعد التسوية عشان ما تهبطش، وهي دي كمان تكاية مهمة جدا في الكيك. طبعا هنا البيكربونات الصودا أو الصوديوم مهمة جدا. انا مش بحب محسنات الجل والحاجات دي، لا، الكربونات وهنا دي مفيدة جدا في ايه؟ اول حاجة ما بينفعش تتحط وحدها، لازم يكون معاها خل. الخل والكربونات لما بيتفاعلوا سوا بيطلعوا غاز ثاني اكسيد الكربون. غاز ثاني اكسيد الكربون ده بيفيد ايه؟ بيفيد على ارتفاع الكيك. في ناس كتيرة قوي هنا بتعمل مثلا الكيكة بالطين وبتلاقيها ناجحة معاها. ليه؟ مش الخل وحده ولا كربونات الصوديوم وحدها، الاتنين مع بعض بيتفاعلوا بيديكي النتيجة اللي انت عايزاها، اللي هو القوام المرتفع، والنشا بيديكي ثبات القوام ده جوه الفرن. تعالوا نتعرف مع بعض بقى ايه الحاجات الكمان اللي هنعملها عشان تطلع معانا كيكة ناجحة. هسيب لكم كل المكونات مكتوبة في صندوق الوصف. قبل ما ابتدي في اي حاجة، انا عندي الفرن هنا كهرباء، هظبطها على 180. مش هشغل تايمر، لا، لاني على حسب حجم الصينية عندي هي اللي هتاخد الوقت. هنا عندي السهم على النار فوق وتحت، لا، انا في البداية هشغلها على تحت الاول. يبقى انا كده جهزت الفرن بتاعتي قبل ما اعمل اي حاجة. نيجي بقى للصينية. الصينية بتاعتي هنا هدهنها بالخليط برضو اللي انا عملته، اللي هو الميكس ما بين الزبدة وما بين الزيت. لو انت هتعملي كيك شوكولاتة يفضل ان انت ترشيه باودر، كاكاو باودر. لو انت هتعمليها سادة زي رشيها دقيق. عندي هنا الشفشق ده حلو قوي، او الدورق ده حلو جدا، في غطا كده بسيط من فوق، بحط فيه كل المكونات وبضربه بالهاند بلندر في قطعة تانية اضافية اللي هي الوكس. انت بقى تقدري تحطيه بقى في الخلاط بالوكس اليدوي لو ايدك تقدري تشتغلي بيها عادي جدا، بس انا هنا ضربتها بالوكس الكهرباء. حطيت البيض والفانيليا والحليب والسكر وهخلطهم مع بعض لغاية ما يديني تجانس كده.
وبعد كده بقى هبتدي انزل بالمكونات السائلة واحدة واحدة. دلوقتي هحط البيكنج صودا وهحط عليها معلقة الخل. انا هحط رشة صغننة خالص، يعني ما تجيش اقل من ربع معلقة الشاي بتاعتنا، وهحط عليها معلقة الخل. شايفين التفاعل؟ تقريبا الكاميرا مش مدياله حقه في التفاعل، بس هحاول اقرب شوية. هيبتدي يتفاعل مع بعض، وهو ده اللي هيديني الارتفاع الشاهق للكيك. معلومة كمان، انا لما هاجي هحط الدقيق انا مش هحط كله. 3 كوبايات دقيق عليهم 3 معالق نشا، فانا هشيل 3 معالق دقيق وهحط مكانهم النشا. يعني كل كوباية دقيق هشيل منها معلقة وهحط مكانها معلقة نشا. هتشوفوا دلوقتي القوام معايا. طبعا حطيت البيكنج باودر وحطيت هنا الدقيق بالمعلقة واحدة واحدة لغاية ما اشوف القوام اللي انا عايزاه. ما ينفعش احط الدقيق كله، ما انا عايرت الدقيق زي اللبن والسكر، لا مش هينفع. انا هنا اهو حطيت 3 معالق النشا، وهبتدي بقى كده واحدة واحدة اشوف. وحطيت رشة الملح ما ننساهاش، وهحط بقى الدقيق شوية شوية، بس هسيب 3 معالق شوية صغننين كده من بره، يعني نقوله 3 معالق ونص او 4 معالق. وهبتدي اقلب لغاية ما اشوف الخليط. شايفين؟ لا كده محتاجة شوية دقيق تاني، هضيف. بس هخلي 3 معالق دقيق بره، وهوريهولكوا في الاخر. هتلاقوا ال3 معالق نشا اخدتهم مكانهم، طلعت مكانهم الدقيق. بقى المكونات معايا متجانسة. شايفين ال3 معالق اهم اللي انا حطيتهم مكانهم النشا. فانا لما اجي اعاير المواد الجافة اعاير كل مادة لوحدها. كده بقى هحط الخليط بتاعي في الصينية وهديها خبطتين كده تمام، وهدخلها الفرن. طيب دخلتها الفرن على درجة حرارة 180 عشان انا كهربا. النار عندي من تحت، طبعا انت الغاز هتحطيها برضو من تحت في الرف اللي في النص. بعد ربع ساعة من دخولها هبتدي اشغل من فوق ومن تحت، واخدت معايا بالظبط نص ساعة جوه الفرن. ما فتحتش عليها غير بعد نص ساعة، وطلعت جميلة جدا. يعني انا في البداية شغلت من تحت، بس بعد ربع ساعة شغلت من تحت وفوق وما فتحتش عليها الفرن. دي اهم حاجة، ان انا ما افتحش عليها الفرن عشان تطلع معايا كويسة. ده شكلها بعد ما خرج. عايزة اقول لكم الريحة بتاعتها، شايفين انا اختبرتها بالسكينة، طلعت نظيفة وجميلة جدا وزي الفل. هوريكم ارتفاعها دلوقتي. حقيقي ان شاء الله هتجربي الطريقة دي وهتلاقي الكيك بتاعك مرتفع، ولادك هيتبسطوا بيها. فطار مع كوباية شاي بلبن، كوباية نسكافيه، هتديك الطعم والريحة خطيرة. أتمنى النهاردة تكون الوصفة عجبتكم، ويا رب يا رب يا رب يا رب أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. أتمنى منكم فضلا وليس أمرا الاشتراك ولايك وكومنت حلو شبهكم. أشوفكم على خير في وصفة جديدة. باي باي.